هل رأيت عروستي يا عبد الرحمن؟ هل رأيت عروستي يا عبد الرحمن؟ هل رأيت عروستي يا عبد الرحمن؟ يا أحلام، كم مرة نبهت عليك أن تلقي السلام عندما تدخلين؟ يا أحلام، كم مرة نبهت عليك أن تلقي السلام عندما تدخلين؟ يا أحلام، كم مرة نبهت عليك أن تلقي السلام عندما تدخلين؟ ليس لدي وقت لإلقاء السلام. ليس لدي وقت لإلقاء السلام. ليس لدي وقت لإلقاء السلام. سأبحث في مكان آخر. سأبحث في مكان آخر. سأبحث في مكان آخر. أبي، هل رأيت عروستي؟ أبي، هل رأيت عروستي؟ أبي، هل رأيت عروستي؟ أحلام، لما لم تلقي السلام؟ أحلام، لما لم تلقي السلام؟ أحلام، لما لم تلقي السلام؟ ألم أكرر عليك هذا الأمر كثيرا؟ ألم أكرر عليك هذا الأمر كثيرا؟ ألم أكرر عليك هذا الأمر كثيرا؟ سأجد العروسة ثم أعود وألقي عليك السلام. سأجد العروسة ثم أعود وألقي عليك السلام. سأجد العروسة ثم أعود وألقي عليك السلام. لا تقلق يا أبي. لا تقلق يا أبي. لا تقلق يا أبي. قولي السلام عليكم قبل أن تطلبي شيئا. قولي السلام عليكم قبل أن تطلبي شيئا. قولي السلام عليكم قبل أن تطلبي شيئا. هل رأيت عروستي؟ هل رأيت عروستي؟ هل رأيت عروستي؟ لا فائدة، لا لم أرها. لا فائدة، لا لم أرها. لا فائدة، لا لم أرها. أخيراً وجدتك. أخيراً وجدتك. أخيراً وجدتك. أبي، لقد وجدت عروستي. أبي، لقد وجدت عروستي. أبي، لقد وجدت عروستي. أبي، هل تسمعني؟ أبي، هل تسمعني؟ أبي، هل تسمعني؟ أبي، أنا هنا. أبي، أنا هنا. أبي، أنا هنا. يا أبي، هل تسمعني؟ يا أبي، هل تسمعني؟ يا أبي، هل تسمعني؟ هل تراني؟ هل تراني؟ هل تراني؟ عبد الرحمن، هناك شيء غريب يحدث. عبد الرحمن، هناك شيء غريب يحدث. عبد الرحمن، هناك شيء غريب يحدث. أبي لا يسمعني ويبدو أنه لا يراني أيضا. أبي لا يسمعني ويبدو أنه لا يراني أيضا. أبي لا يسمعني ويبدو أنه لا يراني أيضا. عبد الرحمن، عبد الرحمن، ما هذا؟ عبد الرحمن، عبد الرحمن، ما هذا؟ عبد الرحمن، عبد الرحمن، ما هذا؟ هل أصبحت غير مرئية؟ هل أصبحت غير مرئية؟ هل أصبحت غير مرئية؟ يوسف، أرجوك، هل تراني؟ يوسف، أرجوك، هل تراني؟ يوسف، أرجوك، هل تراني؟ يوسف، يبدو أنني اختفيت بالفعل. يوسف، يبدو أنني اختفيت بالفعل. يوسف، يبدو أنني اختفيت بالفعل. أمي، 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 هل تسمعينني أو ترينني؟ أمي، أمي، هل تسمعينني أو ترينني؟ أمي، أمي، هل تسمعينني أو ترينني؟ بالطبع يا أحلام. بالطبع يا أحلام. بالطبع يا أحلام. إذن أين الخطأ؟
إذا أين الخطأ؟ إذا أين الخطأ؟ لقد تحدثت إلى أبي وعبد الرحمن ويوسف ولم يجيبوني. لقد تحدثت إلى أبي وعبد الرحمن ويوسف ولم يجيبوني. لقد تحدثت إلى أبي وعبد الرحمن ويوسف ولم يجيبوني. بل ظننت أنهم لم يروني من الأساس. بل ظننت أنهم لم يروني من الأساس. بل ظننت أنهم لم يروني من الأساس. نعم، أعلم ذلك. نعم، أعلم ذلك. نعم، أعلم ذلك. لقد اتفقوا جميعا أن يفعلوا ذلك. لقد اتفقوا جميعا أن يفعلوا ذلك. لقد اتفقوا جميعا أن يفعلوا ذلك. لما؟ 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 لأنهم أخبروك أكثر من مرة. لأنهم أخبروك أكثر من مرة. لأنهم أخبروك أكثر من مرة أن تلقي السلام عندما تدخلين غرفة أي منهم. أن تلقي السلام عندما تدخلين غرفة أي منهم. أن تلقي السلام عندما تدخلين غرفة أي منهم. وأنت عنيدة. وأنت عنيدة. وأنت عنيدة. ولم تنفذي ما قالوه لك. ولم تنفذي ما قالوه لك. ولم تنفذي ما قالوه لك. ألهذه الدرجة إلقاء السلام مهم؟ ألهذه الدرجة إلقاء السلام مهم؟ ألهذه الدرجة إلقاء السلام مهم؟ نعم يا صغيرة. نعم يا صغيرة. نعم يا صغيرة. فهو من سنة رسولنا صلى الله عليه وسلم. فهو من سنة رسولنا صلى الله عليه وسلم. فعن أنس رضي الله عنه قال. فعن أنس رضي الله عنه قال. قال لي رسول الله. قال لي رسول الله. يا بني. يا بني. يا بني. إذا دخلت على أهلك فسلم. إذا دخلت على أهلك فسلم. إذا دخلت على أهلك فسلم. يكن بركة عليك وعلى أهل بيتك. يكن بركة عليك وعلى أهل بيتك. ألق السلام علينا يا أحلام. ألق السلام علينا يا أحلام. ألق السلام علينا يا أحلام. لتحل البركة عليك وعلينا. لتحل البركة عليك وعلينا. حسناً، من اليوم سألقي السلام على الجميع. حسناً، من اليوم سألقي السلام على الجميع. حسناً، من اليوم سألقي السلام على الجميع. وسأبدأ بأبي. وسأبدأ بأبي. وسأبدأ بأبي. السلام عليك يا أبي. أبي، السلام عليكم. يا أبي، السلام عليكم. السلام عليك يا أبي. أبي، السلام عليكم. يا أبي، السلام عليكم. أمي، السلام لا يفيد مع أبي. أمي، السلام لا يفيد مع أبي. أمي، السلام لا يفيد مع أبي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تعال يا أحلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تعال يا أحلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تعال يا أحلام.